بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع GetItEasy.net. في هذا الشابيتر غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لي فيشي في لو لونغاج دو بروغراماسيون سي شارب. بما انني خدام في سيستم ديكسبلواتاسيون ويندوز، في هذه الحالة دوت نت كيسهل ليا المسألة باش نتعامل مع لي شومان، حيت قبل ما نبدا نانسيري او لا نافيشي لي دوني من واحد الفيشي خصني نتعلم كيفاش نتعامل مع لي شومان. باغ اكزومبل غناخدو باغ اكزومبل نمشي للبيرو، عندي واحد الدوسي سميتو فيشي اندرسكور سي شارب. هاد الفيشي اندرسكور سي شارب هو فين بغيت نسجل لو دوسي ديالي. في هاد الحالة خصني شنو خصني نجيب لو شومان، يعني خصني نمشي لسي دو بوين يوزرز، نمشي باغ اكزومبل دوكيمون اند سيتينغ، نمشي للديسكتوب اتسيتيرا. هنا سي شارب او لا دوت نت جا قال لنا بما انك خدام في سيستم ويندوز، في هذه الحاله ما احتاجتيش هاد المساله كامله. اشنو دار؟ غنمشي ناخذ باغ اكزومبل سترينغ باث، كاينين لينا باث كتعني شومان، غنمشي ندير اون كلاس سميتها انفيرونمون بوين. هاد لونفيرونمون كتعطيني عندها بزاف لي بروبريتي، من بين لي بروبريتي اللي بغيت ندير انايا هي get for the path، يعني بغيت ناخذ لو شومان تاع واحد لو فيشي. هاد لو شومان باغ اكزومبل بغيت نمشي انا للبيرو، دونك بغيت نمشي للديسكتوب. في هاد الحاله شنو غندير environnement بوين اش بوين سبيسيال فولدر بوين، وهنا نختار شنو بغيت، ماي دوكيمنت فونت هيستوري اتسيتيرا. دونك انا غادي نمشي للديسكتوب، من بعد غادي نمشي ندير string files كتساوي لينا اش. هنا كنمشي كندير ليه باث، لانه هاد انفيرونمون كتجيب ليا سولمون لو شومان. غادي ندير بلس اش بلس، غنمشي نقول ليه سميت لو فيشي اللي هو فيشي اندرسكور سي شارب، وغندير اونتي سلاش ونسمي الفيشي GetItEasy.txt. لاحظ معايا هنا غادي يعطيني واحد ليرور قدام هاد لونتي سلاش، قدام هاد ليزونتي سلاش غيعطيني ايرور. باش نيفيتي هاد ليرور غادي ندير لو سامبول اروباس. اون فوا كندير هاد لو سامبول اروباس كيحيد ليا داك ليرور تاع لي زونتي سلاش دشم. دونك هنا كيبقى ليا كيفاش نكري هاد لو فيشي. دونك قبل ما نكري لو فيشي خصني نعيط على واحد نيم سبيس كتسمى using system.io، يعني input output. علاش input output؟ حيت بغيت نستعمل لا جيستيون دو فيشي، يعني خصني انسيري في واحد الفيشي ونجيب من واحد الفيشي. دونك عندي دي كلاس اللي كيسهلوا لي هاد المساله هادي في الدوت نت اللي كاينين في لو نيم سبيس system.io. دونك غادي ندير فايلز، نمشي هنا باغ اكزومبل ندير واحد اون فاريابل بول، يعني بوليان غنسميها exist equal false، وغادي نمشي ندير exist reçoit file point exist ونعطيها لو فيشي اللي هو files. دونك هنا هاد فايل بوين exist كنعطيها لو شومان كتريتورني ليا ترو الا كان لو فيشي، وكتريتورني فولس الا ما كانش. دونك غنمشي ندير if not exist، دونك الا ما كانش غادي نمشي ندير واحد لو ميساج، غادي ندير console point write line، وغنقول ليه فيشي n'existe pas، else غنقول ليه console point write line فيشي exist. دونك غنمشي ندير console point read line باش نوقف console، نمشي نيكزيكوتي. ما عنديش انا في لو فيشي سي شارب، نمشي نشوف فيشي اندرسكور سي شارب، ما عنديش حتى دوسي. دونك في هاد الحاله غادي نرجع نمشي نيكزيكوتي، شوف الميساج اللي بطلع عندي بيقول لي فيشي نيكزيست با. دونك هنا اون فوا يكون فيشي نيكزيست با شنو غادي نمشي ندير؟
غادي يمشي يانسيريه او لي كرييه. باش يكريه شنو غادي يدير؟ غادي ندير فايلز بوين كرييت ونعطيه لو فيشي اللي هو فايلز. لاحظ معايا دابا شنو بيعطيني في ليكزيكسيون الاولانيه، بيقول لي فيشي نيكزيست با. علاش؟ لانه تدخل الفيشي تدخل لو تيست عاد مشى دار الفايل بوين كرييت. نرجع لو دوسي هنا نمشي ندير اكتواليزي فيشي اندرسكور سي شارب يعني شوما سلاش. عندي شي مشكله في الشوما، نمشي نعاود ندير اكزيكوتي فيشي نيكزيست با. نرجع للشوما لو دوسي فايل بوين سي شارب. هنا عندي مشكل انه ما كرياش ليا لو فيشي. علاش؟ نرجع نشوف باث بوين اروباس اونتي سلاش فيشي. غادي نحيد لونتي سلاش، غادي اكزيكوتي فيشي نيكزيست با. غادي نرجع فيشي ندير اكتواليزي ما كرياش. علاش؟ فاش كيدخل الاس خصو يدير فايل بوين كرييت. انا غادي نمشي نشوف if not exist فيشي نيكزيست با else console parent line فيشي exist. هنا انا اللي ديال الخطا، رد لونتي سلاش اللي كانت عندي قلت ليه الا كان سير كرييه. بالعكس غنقول ليه الا ما كانش سير كرييه، يعني حتى ما يكونش عاد يمشي يدير ليه كرييت. غادي نعاود لي اكزيكوتي فيشي نيكزيست با. نمشي دابا نشوف لو الشومان. لاحظ معايا ها هو جيتيت ايزي بوان نت. دونك كري عندي الدوسي. نعاود باش ندير اكزيكوتي ها هو عطاني فيشي اكزيست. دونك لقى لو فيشي. دونك هنا اشنو شفنا كيفاش نعيط على لا كلاس فايل بوين اكزيست. شفنا كيفاش ممكن نتعامل مع لي دوسيي دونفيرونمون، وهاد لي سبيسيال فولدر هما لي فيشي اللي كيكونوا عندي ان فوا كنكري تنانستالي انا سيستيم ديكسبلواتاسيون. شفنا كيفاش نستعملوا اون كونكاتيناسيون ما بين واحد لو فيشي عندي في الديسكتوب مع لو شومان ديال الديسكتوب. شفنا كيفاش نعطيو واحد لو دوسي جيتيت ايزي بوان او واحد لو فيشي جيتيت ايزي بوان تي اكس تي. من بعد شفنا كيفاش نتيستي على لو فيشي واش اكزيست ولا لا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.